7 غلطات كانت بتعطلني كتير وكنت دايما بعملها لما باجي اذاكر. خليك معايا الاخر علشان هتفرق معاك كتير قوي وهتوفر عليك وقت ومجهود في المذاكره رهيب. بس لو انت اول مره تشوفني على اليوتيوب يا ريت تشترك في القناه الاول لو انت لسه مشتركتش. وقبل ما نبدا عايزك تحط لي في كومنت دلوقتي تقول لي انت كشخص ايه اللي عموما بتحس ان هو بيعطلك في المذاكره، يعني ليه بتتعطل في المذاكره، عشان دي يعني مشكله ابديه معانا كلنا. وايه اللي بيحسسك بده؟ بتعمل ايه بالظبط لما بتيجي تذاكر بيعطلك؟ قول لي في كومنت دلوقتي وهشوف الكومنتات كلها علشان احتمال يعني اكيد هتجيب لي فكره او هتجيب لي مشكله غير المشاكل اللي كانت بتحصل معايا انا شخصيا. خلينا نبدا. اول حاجه او اول غلطه انا كنت بغلطها لما باجي اذاكر وكانت بتعطلني جدا وبتضايقني جدا وبتقلل الانتاجيه بشكل كبير قوي، هي ان انا كنت بسيب الحاجات الصعبه للاخر. كنت دايما بيبقى عندي كذا ماده او كذا حاجه تتعمل، مثلا فيزيكس وماث وهيدرولوجي وحاجات كده ايا كان يعني الاسماء، بس انا عارف ان الماده دي او يعني الحوار ده تقيل شويه رخم، فكنت بسيبه للاخر. كنت بمسك الحاجات السهله والحلوه واقعد اعملها عشان خفيفه على قلبي، هعرف اخلصها. الباقي ده خليه بس انا هخلصه. الموضوع ده غلط جدا وعطلني كتير وبجد بيقلل الانتاجيه بشكل انت مش ممكن تتخيله. طب ليه؟ هو ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل بالظبط ان انت بيبقى تقيل على قلبك ان انت تبدا في الحاجه دي، فبتفضل تاجلها تاجلها تاجلها. وده كمان بيبقى سهل عليك شويه علشان انت من الاخر انت عندك حاجات تانية، يعني في حاجات تانية تتعمل وانت بتعملها، فلو انت مش قاعد بقى بتتمرقع ما بتعملش حاجه خالص فمتضايق، لا هو انا هعملها وانا بذاكر، انا برضو بذاكر وانا بلعب، انا مش بلعب انا بذاكر. بس هو الفكره ان انت تاجل الحاجه، اولا ده بيخليك تاجلها اكتر واكتر واكتر، ثانيا بيخليك طول ما انت اصلا بتعمل الحاجات السهله انت شايل هم كده في قلبك ان في حاجه صعبه المفروض تتعمل وانت مش عاملها. هتفضل على طول شايل الهم ده بدون داعي وانت بتعمل حاجات اصلا تافهه والمفروض ان هي سهله وبتخلص بسرعه، بس هتلاقي نفسك متعطل علشان شايل الهم ده، علشان في حاجه انت حاسس ناحيتها بتقل كده وهي مش خلصانه. فدي اول حاجه كنت بغلطها، يا ريت بعد اذنك ما تغلطهاش. لو انت عندك حاجه مهمه او حاجه تقيله ابدا بيها وخلصها بدري، هتلاقي بعد كده كل حاجه بقت سهله جدا وسريعه جدا وبتخلص منك على طول. تاني غلطه شنيعه كنت بغلطها ان انا دايما كنت بذاكر في مكان مش مناسب. كنت دايما بحاول اذاكر في اوضتي اللي انت شايفها دي. طبعا انت شايف ان الدنيا هاديه الى حد ما وفي اضاءه هاديه ورا والجو حلو. انت لو شفت اوضتي دلوقتي حتى وانا بصور فيها وهي متوضبه هتفهم انا قصدي ايه. ما ينفعش تذاكر في حته فيها مغريات كتير بالنسبه لك. انا بذاكر على المكتب وقدامي السرير ايوه هنا اهو، انت مش شايفه بس عشان هو مش في الكاميرا، وقدامي الكاميرا اللي انا بصور بيها الفيديوهات بتاعه اليوتيوب بتاعتي، وقدامي الاضاءه اللي انا بصور بيها الفيديوهات بتاعه اليوتيوب بتاعتي، وقدامي اللابتوب اللي هو عليه جيمز وانا بحبها جدا وبحب العب جيمز. وساعتها كمان كنت حاطط الاورج بتاعي في الاوضه، الاورج اللي هو انا بلعب عليه مزيكا. انت تخيل ان انا حواليا كل ده والمفروض اقعد اذاكر؟ ما هو مش منطقي. كل الحاجات دي بتساعدني على ان انا اتشتت، بتساعدني على ان انا لا بجد هو اوحش حاجه ممكن تتعمل في مكان زي ده ان انا اقعد اذاكر واركز في كلام مكتوب في كتب. فانا حتى لو عرفت اذاكر اصلا هنا ده، حتى لو عرفت هبقى مستصعب الموضوع وهيبقى بمجهود اعلى بكتير من الطبيعي. انا بعمل مجهودين، انا بعمل مجهود عشان اعرف اركز في اللي انا بذاكره، وبعمل مجهود كمان علشان اعرف الغي دماغي من التشتيت اللي حواليا ده كله. فدي حاجه مهمه جدا لازم ما تغلطش فيها ولازم ما تقعش فيها. اختار المكان اللي انت بتذاكر فيه او اللي انت بتعمل فيه اي حاجه، خلي اللي انت بتعمله يكون مناسب للمكان او المكان يكون مناسب للي انت بتعمله ايا كان. فعشان كده مثلا انا كان انسب مكان او اكتر مكان انا كنت ببقى منتج فيه في المذاكره كان مكتبه الكليه مثلا. مكتبه الكليه انت قاعد على ترابيزه، اولا معكش اكل علشان ما ينفعش تدخل المكتبه باكل، اخرك معاك ازازه ميه حاططها جنبك، ثانيا في موظفين في المكتبه مش بيسمحوا لحد يتكلم، اللي هو انت حتى لو معاك صاحبك اصلا وهتذاكروا مع بعض ما ينفعش تذاكروا بصوت، كل واحد في كشكوله، فما فيش فرصه ان انت تتكلم مع حد او ان انت تعلي صوتك او ان حد يعلي صوته فيشغلك. طبعا مفيش تلفزيون، مفيش اي وسيله للترفيه، مفيش نت في المكان ومفيش شبكه، فحتى موبايلك مش هتعرف تعمل بيه حاجه. فده الحقيقه كان مكان مناسب جدا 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 للمذاكره، علشان حرفيا انت مفيش حاجه تعملها غير ان انت تذاكر، مفيش اوبشن تاني، مفيش اختيارات. فده كان مكان مناسب جدا اللي هو مكتبه الكليه. او مثلا ممكن كووركينج سبيس اللي هو الاماكن اللي احنا بنأجر فيها اوضه او بنأجر فيها ترابيزه كده ونقعد نذاكر او نقعد نشتغل او نعمل اي حاجه. فدي كانت تاني حاجه، حاول تختار المكان المناسب للمذاكره. لو قلت لي لا انا بذاكر في اي حته وبتاع، لا انت بتضحك على نفسك. ثالث غلطه كنت بغلطها لما باجي اذاكر وانا في الكليه او حتى وانا في المدرسه، ان انا ما كنتش بحدد وقت للمذاكره. كنت بذاكر وخلاص، اللي هو انا مزنوق في الوقت وبتاع ومحتاج اذاكر عشان عندي امتحان بكره ولا بعد بكره، فبقعد اذاكر وعلى قد ما اقدر وبقعد على طول وبص في البتاع وبحاول اركز ومش عارف ايه. الكلام ده غلط جدا. لازم تبقى محدد لنفسك وقت للمذاكره ووقت للبريك. علشان ايه اللي بيحصل؟ الفكره ان انا دلوقتي مش بحدد وقت للمذاكره، انا بحدد ان انا عايز اذاكر حاجه معينه وعايز اخلصها علشان امتحن فيها. فلو انت بتشوف فيديوهات
دلوقتي بقى هتعرف ان في حاجه اسمها باركنسونز لو، ان من الاخر اي حاجه انت بتحددها لنفسك بتاخد الوقت اللي انت محدده. فلو محدد ان انت هتخلص حاجه معينه في نص ساعه هتخلص في نص ساعه، لو محدد ان هي هتخلص في ساعتين هتخلص في ساعتين. طب لو انت بتعمل حاجه ومش محدد لها وقت اصلا بقى، تخيل كده انت هتاخد قد ايه يا باشا؟ هتاخد اليوم كله، هتاخد يومين، هتاخد كل المتاح. علشان كده احنا دايما كنا بنفضل نذاكر لحد اخر ساعه قبل الامتحان. انت ما حددتش لنفسك وقت عشان تخلص اللي عليك، انت سبتها مفتوحه، فهي فضلت مفتوحه لحد ما وصلت للامتحان عادي. ونرجع نقول بقى احنا جامدين قوي، وده هي اخر ساعه قبل الامتحان دي هي اللي بتجيب بقى كل حاجه، وهي اللي بتفهمني الدنيا وبتاع. بس الحقيقه ان انا اصلا ما حددتش لنفسي وقت للمذاكره. لما احدد لنفسي وقت معين للمذاكره انا هستغله كله فعلا وهذاكره يعني باقصى مجهود. ولما يخلص الوقت ده هاخد بريك. فلما هاخد بريك انا هبقى برضو واخد وقت راحه، مش بعمل فيه اي حاجه، مش بعمل فيه اي مذاكره، وناسي هم المذاكره خالص. انا اصلا مرتاح نفسيا ان الوقت ده مخصص لراحتي وبس، انا مش مطلوب مني اساسا اذاكر ولا اعمل اي حاجه. فدي كانت تالت حاجه، لازم تحدد لنفسك وقت للمذاكره اللي انت بتذاكرها، ولازم تحدد لنفسك وقت برضو للبريك بتاعك علشان تعرف تاخد بريك وانت ناسي اي هم عليك، مش اللي هو ده انا بريح شويه بفصل شويه وراجع تاني. رابع غلطه كنت بغلطها لما باجي اذاكر ان انا كنت بحط الموبايل جنبي بحجه اي حاجه بقى، بحجه علشان ما ازهقش، علشان اصل انا بذاكر منه، اصل انا لما ما كنتش بعرف حاجه كنت بعمل سيرش على مش عارف ايه، فعارف انت الحاجات دي اكيد عارف. فخلينا صراح، بعد ما خلصت انا بقول لك اهو الموبايل طول ما هو جنبك مش هتعمل حاجه مفيده. ارمي الموبايل بعيد. انا حتى مجرد ان انا كنت برميه على السرير اللي هو يبعد عني بس شويه، ده وانا بذاكر برضو في الاوضه اللي هو الغلط اللي احنا قلناه قبل كده، يبعد عني شويه، ابقى المفروض علشان امسك موبايلي اقوم من على الكرسي والف حوالين المكتب واروح على السرير اخده. مجرد الحركه دي كانت بتبعده عني، بتخليني اكسل اجيبه، فبتخليني على طول برضو اللي هو موبايل، لا خلاص مش هجيب الموبايل، خليني قاعد بذاكر. فحاول ما تخليش الموبايل جنبك، ما تخليش اي حاجه بتلهيك جنبك. لو الكمبيوتر او اللابتوب بتاعك مش مهم بالنسبه لك في المذاكره ابعده هو كمان عنك. خامس غلطه كنت بغلطها، هي مش عارف، مش قادر احدد هي غلطه ولا مش غلطه قوي، بس موضوع عميق شويه خلينا نتكلم فيه. انا ما كنتش بذاكر غير تحت ضغط. طب ليه ما كنتش بذاكر غير تحت ضغط؟ ليه مثلا الناس اللي كانت بتجيب امتياز كانت بتذاكر على طول؟ علشان ببساطه هم كانوا دايما حاسين ان هم تحت ضغط. طب ليه؟ هو ايه اللي كان بيحركهم؟ اللي كان بيحركهم الهدف. كل واحد ليه هدفه. طب انا كان بالنسبه لي الهدف بالنسبه لي ان انا اجيب جيد، انا كنت بقول كده، بس هل ده كان هدف حقيقي؟ يعني هل انا هدفي فعلا كان ان انا اجيب جيد؟ لا، انا هدفي مش ان انا اجيب جيد. انا كنت دايما شخص شايف ان اللي بيجيب مقبول زي اللي بيجيب امتياز، وما زلت بصراحه شايف كده، باستثناء مثلا لو اللي عايز يجيب امتياز ده بيجيب امتياز علشان يرتب على الدفعه، علشان مثلا يتقبل كمعيد، ان هو يتعين في الكليه يعني، او ان هو في شركه معينه مثلا مش بتاخد غير امتيازات فهو عايز يجيب امتياز. غير كده كل واحد. انا مقتنع جدا بده. فببساطه كان هدفي ايه؟ كان هدفي بس ان انا انجح، انا عايز اجيب مقبول. هل انا كنت بقول كده؟ هل انا كنت بحس كده؟ لا، انا عايز اجيب جيد. ليه؟ مقبول مش حلو، انا عايز اجيب جيد. علشان كده هرجع اقول لك ان الهدف بتاعك هو اللي بيحركك. هدفك في الكليه او في الدراسه او في المذاكره او اي حاجه عموما هو اللي بيخليك تاخد الاكشن. فانا الاكشن بتاعي كان على قد هدفي، على قد ان انا انجح. فلما كنت بتزنق قوي كنت بذاكر فانجح. والهدف ده مش ان انا احط لنفسي هدف ان انا ده انا عايز اجيب جيد، ده انا عايز اجيب جيد جدا، ده انا عايز اجيب مقبول. لا، مش بالقواله بس. الهدف بان انت نفسك تبقى حاسس ان انت محتاج تعمل ده. انا محتاج اجيب امتياز علشان انا محتاج اوصل لشركه معينه مش بتاخد غير امتيازات، او محتاج اتعين كمعيد فلازم اجيب امتياز. هو بيبقى هدف نابع من احتياجك انت كشخص، مش هدف علشان انا عايز ده وخلاص. لو انت عايز ده وخلاص برضو اللي هيغلب في الاخر واللي هيحركك اصلا وهيحرك افعالك هو الهدف اللي انت محتاجه، مش اللي انت عايزه وخلاص. فحدد هدفك وشوف انت عايز تعمل ايه، وشوف انت محتاج ايه بالظبط فيه علشان تعرف ان هو ده بالذات اللي هيحركك. هدفك اللي انت محتاجه هو ده اللي هيحركك. فلو هنعتبر دي غلطة فهقدر اقول لك ما تحددش لنفسك هدف بالقوال وخلاص كده بالكلام وخلاص. حدد لنفسك هدف من مذاكرتك تكون انت نفسك محتاجه ومقتنع بيه من جواك، وبعد كده على حسب بقى انت هدفك ده هيحسسك بالضغط امتى هتذاكر وانت تحت ضغط. سادس غلطة كنت بعملها لما باجي اذاكر ان انا ما كنتش ببقى نايم كويس. كنت دايما بعتمد على ان انا ما عنديش وقت، انا محتاج اذاكر، انا محتاج اخش الامتحان، انا محتاج، فمش بنام كويس، وببقى شارب مثلا فنجانين قهوة ولا حاجة وقاعد عامل كده بس مش موجود، قاعد صاحي وشكلي فايق بس حرفيا انا مش موجود. هو ده اللي بيعمله الكافيين
الكافيين لما بتعتمد عليه هو بس وبتنسى النوم خالص. انت مش بتكون حاضر ومش بتكون بكامل قواك العقليه ومش بتكون قادر يعني عقلك يشتغل بكامل قواه، بس بتبقى شكلك فايق وبتبقى حاسس ان انت فايق بس مش مركز، مش عارف تركز. فضروري جدا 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 حتى لو انت حد بيعتمد على الكافيين في حياته، بيعتمد على القهوه في حياته، ضروري جدا تحط جنبها ان انت تبقى نايم كويس شويه بعد اذنك. عشان انا كنت بروح امتحانات ساعات من غير ما انام او انا نايم ساعه مثلا، وده كانت يعني مصيبه سودة. سابع واخر غلطه انا كنت بغلطها لما باجي اذاكر وبجد كانت بتعطلني جدا، ان انا كان بيبقى ورايا كذا حاجه اذاكرها واحطهم كلهم قدامي على الترابيزه او على المكتب. يعني اللي انا ورايا كذا وكذا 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 وكذا، اجيب بقى الملازم بتاعت كل الكذاهات دي واحطها قدامي على المكتب. دي حاجه بتشتتك بطريقه انت مش متخيلها، تبقى دايما مش عارف تحدد اولوياتك. هو انا المفروض اعمل ده ولا ده ولا ده؟ تبقى ماسك الملزمه كده وبتذاكر مثلا فيزيكس وانت قدامك ملزمه ماث، واللي هو ما اصل انا برضو متاخر في دي، طب ما تجيب كده، فاهم؟ حتى لو ما خدتش حاجه بايدك وحتى لو انت بتركز في حاجه واحده بس، باقي الحاجات دي هتحسسك بالهم وان انت وراك حاجات كتير وهتشتت تركيزك. لما تيجي تذاكر حاجه ايا كان انت وراك يا سيدي 100 حاجه، حدد اولويه واحده بس وهتقول انا هذاكر كذا، وهات كذا ده قدامك على المكتب، ما تحطش غيره، ما تحطش غيره لاي سبب من الاسباب، ما تحطش غيره لحد ما تخلصه، حتى لو هو صغير وهيخلص بسرعه خلصه وبعدين روح هات غيره وحطه برده لوحده. دي تفصيله صغيره او في عموما تفاصيل صغيره احنا بنتكلم عليها ممكن انت ما تحسهاش، بس بجد هي مؤثره جدا. فلما تيجي تذاكر حاجه حطها قدامك هي بس لوحدها. انت دلوقتي عرفت السبع حاجات اللي انا كنت بغلط فيهم. انا برضو عايز اعرف انت كنت بتعمل ايه بالظبط او ما زلت بتعمل ايه بالظبط بيعطلك عن المذاكره. فلو ما قلتليش في اول فيديو يا ريت تقول لي دلوقتي في كومنت، تعرفني انهي حاجه بالظبط من السبع حاجات اللي احنا قلناهم دول انت فعلا بتعملها وانت بتذاكر، ولو عندك حاجه مختلفه عنهم برضو يا ريت تقول لي في كومنت دلوقتي. ولو انت بتتفرج على الفيديو لحد دلوقتي اعتقد ان هو ممكن يكون عجبك، فيا ريت تعمل له لايك، يا ريت تعمل له شير كمان مع اي حد من صحابك انت شايف ان هو بيتمرقع وما بيذاكرش كويس. شكرا جدا ان انت اتفرجت لحد دلوقتي وبس كده. السلام عليكم.